مرحبا بكم، ان شاء الله راكم كامل ملاح، وان شاء الله تلقاكم la vidéo تاع اليوم كامل بخير، ويكون نهاركم هني وطيب بذكر الله والصلاة والسلام على رسول الله. ازول فلاون، ان شاء الله هاك يكونوا بخير. ان شاء الله la vidéo بوساكي اكون تفوق صحة غدا هنا ان شاء الله. اساكي قريو غير غاونس la vidéo تجدد، ان شاء الله يا ربي وين تعجب، bien sûr ما تعجب جميل j'aime اك دو commentaire دي encourager الحاجة تمزوات تبارك تشينا les capuches كيني ادبو تما. Bien sûr سوما سنتجها مليح مليح، يعني تبود les tailles كي تبوث نتيت، يعني ذا تسعة أربعة les خمسة les couleurs. شحال شوف حنت ساعة la blanche كي ساعة ذا دي la couleur كي شغل marron clair كي كنت دي تبان façon جهنت مليح مليح. سوانت سوا 130,000 بوين تدي حانوتيس. Bien sûr تورا ختيني فغان ازداويغ اسخمر la livraison اتيزي وزو ماشي داوج، parce que كاين سني قري قرا وكل يتزرع كتيزي وزو ثيني فغان اسخمر la livraison اتيزي وزو نا كنت ماشي داوج، surtout غاباستوس خاطر وني ذا فريديو ما ملي طايله نت ساعة سي مشطوح اما تمقرانت اتان ساعة كي كني ال تمشي دوسا الحاصل كنت تيني شوف مليح مليح، يعني شغل تفيني كي العاجي الشباحة مش تفيني ثقادو كلي، يعني سنشتو غادي الحون يعني زعما سياسو قشيش زعما سياسي قشيش كيف كيف، يعني mixte. ذا اتنا عند la couleur شغل vert militaire. نا كنتي تسحب كل la région في حداينا كل تدار تيونا تديرينا كي كدي قارفن في حانوت تساد طريحانت سداول لا كونين ال primaire طريحانت سداول الجامع إدو ساد حانوتيس. نا كنت تسوا 130,000 إذا زاجن سنت. الحصن جهنت مليح مليح تنشتو غادي الحون ساوم سذاكاتو غاما غير ما تكون تما قلت ما تكون تما، يعني ترخيص مليح مليح وتصفن بستاس ال prix كيني عندنا ثقيد الحاجة غيفانن. أتنا vert militaire سمكتيا أتن la noire سمكتيا نا كنت دلانت خمسة les couleurs تلاقي la moutarde شحال سنتغ les couleurs moutarde ثلاث ملالت ثلاث فاركانت vert militaire شنو بنيلن ثلاثة يوت marron clair ماشي كان فيها شغل clair مليح مليح مش بحنت مليح مليح فيني انت اكني راق يعجبنتي الحصون grave. كيما قلت لكم البنات هذو les capuches، يعني اختي اللي جبتهم للحانوت تاعها قلت لكم نقدر يعني ندير la livraison حتى لتيزي وزو. Bien sûr ماما شغل ماشي زعما واحد اخرى، انايا اللي راح نجيبهم لتيزي وزو يتباعوا 130,000 برك. و bien sûr راهم bien finis كيما راكم تشوفوا، وعندهم خمسة تاع les couleurs، عندهم la moutarde ال vert militaire وشنو تانيك عندهم البيضة والكحلة تانيك، وعندهم تانيك marron clair. Façon بزاف بزاف شابين. تقدروا تلبسيهم بالسروال هكا تاع sport ولا سروال هكا تاع الجين ولا الفيزيو، façon بزاف شابين. عندها les tailles من الصغيرة حتى الكبيرة، façon بزاف شابه راكم تشوفوا فيهم. درك هنا راني دخلت للكوزينه باش نشارك معكم هذه الوصفة تاع السلايم. Bien sûr انا في العطلة، يعني هذه العطلة صغيرة، normalement هذا الفيديو راح نديره قبل يومين هكا باش نعطي لكم فكرة واش ديروا لولادكم، يعني باش كيفاش نقول لكم باش يرتاحوا شوية من القراية كل شيء، يعني عندهم 4 ايام صافي normal راح يرتاحوا. L'essentiel راح ندير لكم هاد السلايم بزاف بزاف ريوسا، وتاني ما راحش يتخسر لكم malgré راح يلبسوا كل شيء على خاطر سلايم شغل كي تلعبي به بزاف شغل راح يقدم ولا كيفاش نقول لكم، بصح هذا لا لا راح تعاوديه تسخنيه وكل شيء ومن بعد راح يولي راح يرونوه لا وكل شيء صافي. قعدوا برك مع هذا الفيديو تشوفوا كيفاش درناه. الحاجة الاولى راح تجيبوا الغراء الابيض يتبع يعني رخيص الغراء الابيض، راح تجيبوا هذاك الصغيرة تاع 100 غرام، تاع 100 غرام ب 12,000 ولا. وهنا راح نجيبوا البيكربونات، راح نجيبوا مغرفه صغيرة تاع بيكربونات مع زوج مغارف كبار تاع الماء، راح نديرهم هكا في فنجان ولا في كاس ولا حاجة l'essentiel باش نخلطوه. يعني راح نجيبوه ونخلطو bien هكا الماء هذاك مع البيكربونات، راح تحسوا البيكربونات هذاك شغل كيفاش نقول لكم شغل ذاب شوية في الداخل. من بعد هنايا راح نجيبو ملون غذائي، راح نزيدو شوية للداخل، يعني même تقدروا ديروا هذاك تاع la poudre، c'est pas obligé تاع. يعني هذا liquide. راح نخلطو كل شيء حتى نشوف يعني بلي يعني تخلطت bien la couleur مع الماء. بعد راح نجيبو الغراء تاعنا وراح نزيدو بالعقل بالعقل هكاك à peu près مغرفه، كل خطره نزيدو مغرفه كبيرة ونبداو نخلطو هكا. لازم هنايا بالعقل بالعقل، لازم عليكم ديروا شوية بشوية voilà. ومن بعد راح تبداو تدخل، رانا زدنا مغرفه تاع هذاك الماء للداخل الغراء، وراح نبداو نخلطو بالعقل بالعقل هكا بهذه الطريقة كيما راكم تشوفوا. de toute façon هذا السلايم يعني خير من اللي تشريه، وتانيك درتيه في الدار يعني تعرفي واش عنده كل شيء، ما تخافيش على ولادك. de toute façon بزاف بزاف مليح، ما نكذبش عليكم. يلعبوا به هكاك يعني في العطلة هذه. ومن بعد هنايا راح نجيبو اومو تاع liquide. bien sûr هنايا بالنسبة للاومو راح سواء راح ديروا بينغو ولا le test ولا le chat، هذا ما كان في هادو ثلاثة راح تختاروا في هادو ثلاثه. بالكو زعما تسيو ديروه بايزيس ولا bien sûr لازم يكون liquide، على خاطر ايزيس ما راحش يشكل لكم السلايد نتاعكم. قلت لكم اختاروا بين بينغو ولا le test ولا le chat، على خاطر بهادو ثلاثة راح يقدر يتشكل السلايم تاعكم. وبالنسبة لي انا درت بينغو، bien sûr راني جبته في قرعه صغيره، رحت لاختي وقلت لها اعطي لي شوية من البينغو، bien sûr لازم يكون liquide ماشي تاع la poudre. راح نزيدو شوية بشوية حتى يتشكل يعني السلايم تاعكم. راكو تشوفوا راني نزيد شوية بشويه. ذاك حدا كي نتولم تقلي ايا نوخ ستاوي كان liquide نين بينغو الا ما غدايا يفورمي دوك سلايم نين كنت ثاني تولم هيد نجمعوك هيد نكس سيث بواطين. bien sûr كاين بواط كان بواطني خدمت كان بواطني، خاطر شغل 100 غرام دروس، يعني 100 غرام من اللصقايه كي ثملات تسوى à peu près 6000. بالنسبة للغراء شوفوا البنات، بالنسبة للبواطه تاع غراء تاع 100 غرام تتباع à peu près 6000 ولا 7000، ماشي 12000. 12000 وقيله هذيك اللي عندها plus de 100 غرام. انا راني كملت دركا من السلايم، راح نحيه كامل من البواطه هذيك voilà. وهذه هي يعني في الاخير السلايم تاعكم كيفاش يتشكل. راكم تشوفوا راني رفدتو كامل من البواطه ونحيتو. de toute façon نقول لكم بلي بزاف بزاف مليح، وتاني كي قلت لكم ما راحش يقدم لكم شغل يرونوفلا هذا السلايم، يرونوفلا كل ما يتخصى راح يرونوفلا. و bien sûr بطريقة سهلة بزاف بزاف، تسخني الماء، تجيبي هكا كسرونه وتسخني الماء، تسخنيه bien، ومن بعد تنحي هذاك الماء من الفرن وتديري السلايم تاعك هكا في الداخل، وراح يولي جديد كيما هذا، راح يولي كيما درتيه في الاول. كل ما يبسلكم ديروه في ماء يكون سخون، ما راحش يكون فوق الماء هذاك، ما راحش يكون فوق الفرن. bien sûr قلت لكم تسخنوه وتنحيوه من الفرن وديروه السلايم تاعكم للداخل. de toute façon بزاف بزاف مليح وما يقدم لكمش كيما قلت لكم. وهنا راني بديت نلعب به، de toute façon بزاف بزاف ناجح وخير من اللي يتباع. وثاني المواد اللي استخدمناهم كامل ماشي danger لولادكم. c'est juste هنايا جبت هكا ستيلو كيما شفتوا، يعني هذاك جافوف تاع ستيلو ولا كيفاش نقولوا سا جافوني ستيلو هذا حداي كي نخيت قبايليت هذاك الانبوب تاع stylo voilà. تنحيو ستيلو ليكم من الداخل وتبداو تنفخوا فيه. وانايا هنايا راني نفخ بستيلو، بالكو زعما تسيو تنفخوا بالفم تاعكم، بالكو الخطر راح يولي لكم كامل كحل كامل. يعني هذا la méthode تقدروا ما تديروهاش كامل، c'est pas obligé. اعطيت لكم برك فكرة هكا باش ديروا بالون بالسلايم، بصح باليد تاعكم بالكو راني نحضر فيكم، بالكو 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 ديروا بالفم تاعكم، على خاطر راح يولي كحل الفم تاعكم هكا تور تور يولي كحل، على خاطر هذا الشيء يعني جربناه كامل صافي. ننصحكم خير. حملان كاين. نساعدك بزاف. Voilà, شكرا. لا ما تولي مويدي اش كده نخلص. جبنا استوي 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 عاد استوي راز. لا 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 استوي راز. استوي استوي يخص داروح مش. اي لا لا ايش كيف؟ نعاود نعاود نعاودو وحده ونشوف. اج ماج اج لازم تجيب ذا مليح. ساوي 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 تحت المسكه ثلاث جباد. Voilà donc هنايا البنات كيما راكم تشوفوا انا قعدنا نلعبوا يعني مع بالسلايم هذا. تفاصيل قلت لكم بزاف ناجح وبزاف مليح، نقول لكم غير جربوه وردوا لي بالاخبار bien sûr في الفيديوهات الجاية ان شاء الله. اما انا نقول لكم الى هنا لحقنا la fin تاع la vidéo، الى فيديو اخر ان شاء الله. ما تنسونيش برك ديروا لي j'aime وتانيك ال commentaire اللي راح يشجعني. اللي كنت ناهيه تحبي يوتيوب تاعي كان j'aime j'aime اكل commentaire ينكوراجين. Bye bye، مع السلامة.